هاي الببجي خبلتنا الدربات، كل ما شوف جتني الطيارة تبدي موجة المأساة. اركض وسلاحي على الظهر حتى لو اعرف اموت، بس اشوف دخان الاحمر عادي جوا ال zone افوت. ربعي بال team يصيحون دير بالك تروح هناك، واني جاي تخيل الخوذة و scope الاوم الفتاك. خالي شوف الدرع شوف البدلة الخضرة جدي، قبل ما اكمل الكلمة القى الربع تلوي جدي. كلها تفلت من انكتل ما عندهم بل ثبات، حشاشة كلها تفلت مني يسمعون الطلقات. عندهم خوفة من الكاتم بس الخوفة مو بسيطة، فجأة تشوف ال team تبطح مركز بس بالخريطة. هاي مو كل معاناتي لخصتها بكم سطر، هالدرس قصة اذن حتى اتعلم معنى الصبر. حذاري من ال loot خلص قررت اتوب، كان معكم بيكاتشو عفوا شهيد الدروب. بلعب لك ها بيكاتشو، شو وداك اللي غاب؟ مو قلت لك لا تروح، قلت لك انتظرني اجي وياك. والله يا اخي موتونا هذول المكمبرين. يا اخي والله مو موتونا، دمروها نفسيتي حطموها. يا اخي انت جاي تلعب وين الونسه من تكمبر؟ اقصفهم؟ اي ضلع نقصفهم مش عندنا. يلا تعال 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 اسمع نوب. طلعي مو قلت لك لا تروح، ذولا مسوي لنا كمين، 10 ما يفوتون الجنة اولهم المكمبرين. هستوى شاف دروب راح لا يمشي بسرعة تلف، قبل ما يوصل للهدف يقضي الباقي كله زحف. ال team ويا عبالهم رايح يجيب الدروب، طلع شايل AK بس وما عنده اصلا scope. خطية من الكفران راجع ركض ومظلوم، نفس اللي قتلك ضلعي انطاه headshot بالأوم. هاللعبة لعبة حظ لا تسولف لي على التلويت، لان ال game الفات جروزة كلك صفر لو نسيت. لا تخلي الامل بيا لانه بال team انا شاك، ما ادري فجروني برمانة لانه اصلا عندي lag. ولكم خبصتوني خبصة والله باقي ادري 10، واحد يمنى واحد يسرى لا انبطح ورا الشجرة. ذاك اللي شايل الاوم شفت الماخذ الدروب، كتلته فقط بالطاوة يا ويلي من حظ النوب.